طولنا بزاف يعني. Bon، في ال parcours scolaire تاعنا ملي كنا صغار حتى الى يومنا هذا شفنا بزاف صوالح، كيما ال primaire، كيما ال CEM، كيما ال lycée، كيما الجامعه. والجامعة مازال ما كملنا منها. في ال lycée تشوف بزاف les catégories تاع les profs، parce que déjà تكون في ال CEM وتطلع ال lycée، سما différence كبيرة بزاف ما بين ال CEM هذيك كي وال lycée. تزيد ثاني تطلع الجامعه، ثاني غادي تزيد تنخلع. هذيك حاجة كاع واحدة اخرى كاع. تشوف des profs capables يخلعوك، هذه بزاف. Donc les profs كاين اللي choquer، كاين اللي يخلعك، كاين اللي ناس ملاح بزاف. Bon، كيما par exemple كاين هذيك la catégorie تاع les profs اللي يزعقوا عليهم بزاف les élèves تاعهم. Parce que يكون عاقل بزاف، وهادو كلاب يبغوا واحد واعر. Bon، اليوم الدرس تاع اليوم على المناعه. نتاو شنو المناعه؟ مناعة هو الدرس تاع اليوم. صح، كتابك صفحة 60، علق لي على الوثيقه. بلطوف شيخه. قال عم تتبهلل، ما تنعل الشيطان. باغي يسقسي كي تكبر شي باغي تولي تا؟ وا الشيخ، انا ان شاء الله بربي باغي نولي دكتور، طبيب ان شاء الله. طبيب؟ تتولي طبيب؟ ما جيش نداوي عندك. لا لا الشيخ، قلت لك طبيب، ما قلت لكش vétérinaire انا. كاين واحد la catégorie تاع ال prof، شيخ ما تدخلش روحك، صاي مليحه. لا، مشيت شوف نفهمك كيفاش هذا ال prof اللي ما يبغيش واحد يهضر عنده كي هو يكون يهضر. Bon، كيما قلت لكم غادي تجبدوا لي اللي عطيتها لكم خطره تاليه. ماكش نبدا معاك. هاي تا بركة ما تهضر كي نكون نشرح، بركة ما تهضر. لا الشيخ، غير سقسيته. ما تسقسيش، انا شاني ندير هنا؟ سقسيني انا. وا الشيخ، ما نجمش نسقسيك هذا السؤال، اسمح لي شيخ. سقسي شخصك. شيخ، كاش زطله ما نروحوش نكمو؟ سلعه شابه. هي حاجة باينة شيخ. كاين un autre type تاع les profs، هو هذاك ال type تاع اللي يخافوا من les élèves تاعهم. صاي فهمتيني فاطمه؟ لهنا ديري 6 parce que سيني. شكون اللي قايسني؟ انت اللي قايسني يا الخبيث. نوض تشوف نهضر معاك، نوض. شوف ولدي، هي في الحق انت يا شيخ normalement انت الاستاذ وانا التلميذ نتاعك، تعرف تفيزي تقين غاية. شو على خطره جاية قول لي. الصايست هذايا بلع فمك. اضربني زيدني. كاين واحد les profs اللي ما باليش علاش، mais كي تروح تقول له استاذ باغي تعاوني شويه، ما باليش شغل انت اللي قلتها، بالك هو يسمع حاجة واحدة اخرى، بالك يسمع عايرته ولا عبيها، ما يبغيش يبلع لك، ما يبغيش يعاونك. Mais كي يكون عندك moustache صار يتم. لا لا، des fois ثاني يكون عندك moustache ويبلع لك. شيخ السلام عليكم. كم سلام ولدي. راه خاصني نقطة الشيخ، الله يحفظك ان شاء الله. ما خصكش الدم في بلاصتها؟ لا، parce que النقطة شويه، كون جيت عندي قلت لي استاذ خصني ريه ولا قلب ولا بالك نعطيكها نقطة شوية بعيدة ولدي. استاذ خصني 2 points بالله. واه 5 كاع ارواح. كاين واحد les profs انا عندي هذوك حقارة، c'est-à-dire يبغيك تهضر la langue اللي هو étudier ها، اللي هو يقريها. Par exemple لا كان prof تاع physique يبغيك تهضر غير على صوالح تاع physique، لا كان prof تاع français يقول لك هضر غير français. C'est bon، vous m'avez bien compris؟ استاذ سيو دايروا les toilettes حمبوك. Ah non, il faut que tu parles français, hein, sinon je peux pas te laisser partir. Français كي باغي نقول ايش قاش مش قاش. او بن عمي شو انا فيشي. كاين واحد les profs تانيك شيخ ما تحكيلناش. انت راك جاي تقري، ماكش جاي تحكي حياتك ولا جاي عند psychologue. قرينا وخلينا نروحو ديالنا. ولادي والله راه ما كنتش باغي تقروا علاه، والديكم يديروا لكم les cours وكاع، انا كنت قدكم انا ni les cours ni والو، كنت نتمشى 12 كيلو باش نروح l'école باش نقرا. 20 كيلو. وا نيشان ولدي، واه كاع هكا كنا نقروا وكنا نجيبوا غاية les résultats. شيخ بين سقسيك، انا psychologue؟ لا ولدي. انا طبيب؟ لا لا. انا امك انا؟ لا ما ظنيتش. على راك تشكي لي الشيخ؟ بيت هبلني من راسي الشيخ، حياتك وانت تشكي، صمتها الشيخ بزاف، صمتها. كنت في ميسانجر حكايات حكايات، الناس راه في السواريخ يخدموا فيهم وانت غير حكايات صاي. بصح ولدي الا راك باغي تبلع عندي ونعطيك la note TD تاعك، الا تسمع لي ولدي يا اخي ما تبغى توالحك برا. الشيخ حكي دير لك باغي الشيخ. هاي ولدي شكون صحيح. شنو دخلك لا يحكي ولا ما يحكي؟ اسمعني تفضل الشيخ تفضل. اروح ولدي. نهضروا نيشان les comportements تاع les élèves ثاني كيتبدلوا بزاف ما بين CEM، lycée، جامعه، et cetera. كيما من ال comportement تاع prof ينجم يتبدل، même تاع élève ينجم يتبدل، que ce soit من étape ل étape ولا زعما من cours ل cours ولا. J'espère تكونوا فهمتوا. اما انا ما فهمتش. بغيت تفهم راه دير عندي les cours ولدي. كاينه هاد la catégorie كلشي فيه les cours. سمعتوني ولادي؟ رياضيات سهلة كيما الحشيش، شحال ندير تما؟ لا استاذ كنت نوري له في واحد التمرين. اخرج عليا اخرج. ولا لا استاذ حمبوك باغي نقرا والله. اخرج عليا. لا الحشيش الحشيش هو هذا. عليا اخرج عليا. تما تعطيك ثلاثة قسمات، شكون قايسني تما؟ ترجع اخرج عليا. كاين واحد اللقطات خطرات les profs يغلطوا يديروا des erreurs، خطرات هذوك les erreurs حنا تامني نهيجوا، وخطرات نصروها ونجو رايحين. Voilà. Bon جلالي مختار، هاك نقطتك مليحة deux et demi ça. صحتك جلالي. قاده. وشيخ هاك نقطتك ولدي. خمسة، عطاني خمسة، راه غلط هذا. نحسب calculatrice دوك نشوف واش كاين. صايك مليون قاطي. ما لا ماشي. شو قلت لي ولدي انا غلط لك؟ لا لا شيخ ما شنو نحسب لك؟ لا لا شيخ والله انت كاع ما تغلطش. بصح انت jamais تغلط شيخ. بصح والله بارك الله فيك شيخ. هيا صح هي. بارك الله فيك ان شاء الله شيخ، بارك الله فيك ان شاء الله. هلا في راك شيخ. اسمعني تفرجت ضحكت ما ضحكتش معليش. copier ليا و coller في كل شيء. حنا من رانا زوج سما درنا deux fois plus d'efforts، سما غادي نتوما تاني ديروا deux fois plus d'efforts كيما حنا. Voilà تما partager abonner دير j'aime لا بغيت تزيدها زعما j'aime. Bon تاني بغينا نهضروا معاكم parce que remarquينا باللي style تاع les vidéos اللي يعجبكم اللي حنا نديروهم هما les podcasts يعجبوكم بنسبة كبيرة. وصلونا بزاف les messages تاع الناس قالوا لنا كثرونا les podcasts، c'est pour ça décidينا ان شاء الله من هاد السيمانة اللي راها جاية غادي نولوا نديروا لكم فيديو واحد في السيمانة ويكون بودكاست. غادي نتحداو روحنا on espère bien نكونوا في الكلمة تاعنا كل سيمانه بودكاست الا ما صرا والو. الا ما صرا والو، الا شفتونا ما حطيناش ولا عرفوا بلي كش ما صرانا، mais ما فوتو زعما سيمانه، زعما الا si هاد السيمانة ما درناش السيمانة اللي موراها sûr نحطو. Voilà ماذا بينا نكونوا plus proches les fans تاعنا و les abonnés تاعنا، وماذا بينا la famille تزيد تكبر، و en même temps ضربت الله في الانستغرام وفي فيسبوك، les liens كاع تلقاهم من تحت. وحاجه شابه راها جاية مع التالي، قعدوا معنا حتى للتالي. ما نعرفش. هيا تهلاو في راكم، سلامه. كاين واحد السيد صاحبي يسكن في بن عكنون، تعرفوا بن عكنون؟ هادي فيها les blocs-notes كيما الجلالي.